السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم حنا هابطين الصويره، اختاريت انايا نوقف. الجو واعر واعر واعر. هاد البلاصة هادي غير هنايا كتطلعوا غير هكا واحد الطلعه خفيفة يعني قريبه للصويره. يعني الصويره كتبان ليا دابا en face معايا مع ديك بحال الجزيرة اللي في وسط منها. وهنايا كاين هاد الجبل اللي بغا يتصور عليه. هنا بزاف كيوقفوا هكا ال touristes والناس هكا اللي بغاو يتصوروا هكا مع الصورة من الفوق. قدامي الغابه، واحد المنظر، بلاتي نوريكم. ها هو الجميل، كيخليوهم هنا ولا كيديوهم لهيها واحد البلاصة لهي برج البارود، كيتصوروا معاهم ال touristes ولا اللي بغا يتمشاو هكا. شوفوا على مناظر، واخا كاين شي شوية ديال الغربي ولكن الجو رائع رائع رائع. مش عند دوك الناس. شتا هادي الطريق اللي كنجيو منها، ها عمران الاسلام. قال لك هاد الطريق حنا حفظناها حيت على حساب المدرسة. قلت لهم انايا ما كنجيش بزاف. ايوا كي مدوزين عطلتكم؟ فين مسافرين؟ شكون اللي مسافر؟ الله يوصلوا على خير. اللي غادي يمشي يشوف العائلة، المهم راكم عارفين انايا يا اما غادي نمشي لاكادير يا اما غادي ندوز العطلة غير هنايا، ولا نقدر نمشي نضرب واحد الدورة هكا في مراكش. ما عرفتش الصراحة لحد الان، مازال ال plan ما واضحش. اليوم السبت. ايوا المهم ان شاء الله اليوم اختاريت بعدا غادي نمشي للصويره، غادي نشوف شي حاجة هكا اللي خاصاني غادي نجيبها. والجو زوين زوين هاد الايامات اللي دازو، ما نقولش لكم الريح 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 مجهد، ولكن اليوم الحمد لله عطانا بدا هاد الجو زوين شي شوية. وغادي نهبطوا ان شاء الله، غادي نتسارى شي شوية هكا في الصويره وندور نشوف داكشي اللي خاصني ان شاء الله. وصافي هذا ما كان. يلا عطله سعيدة واجواء رائعة. واخا يلا الدراري سالاو واحد العطلة ديال العيد ودغيا قراو غير واحد جوج سيمانات وجات هاد العطلة، ولكن حنا العطلة ديما كنفرحوا بها ياك، حتى الدراري فرحانين بها وما كانوش كيبغيو normalement يخرجوا، ولكن دابا حيت العطلة قالك لا لا نخرجوا، حيت كيعرفوا ان تابعاهم هكا المدرسة وداكشي، كيقول لك لا لا خلينا غير في الدار. وهنايا اللي بغى ياخذ قهوة، انا ناخذ، اعطيني واحد الدوقه يعني ضروري. المهم ما كنت صراحة باغا ناخذها هنايا، بغيت نمشي نجلس في شي بلاصة، ولكن راجلي خدام. المهم غادي نتقاسموا انا وياه. بسم الله. يا سلام، زوينة صراحة، معصوره من داكشي الرفيع. يلا مرحبا بكم عندنا في الصويره، اللي بغى يجي يدوز هنايا العطلة. كنعرض انا زعما راه الصويره ديالتي. يلا نمشيو نكملوا تتمة الفيديو، شوف فين غادي نمشيو. ال plan ما واضحش، المهم حنا غادي نمشيو ندورو شوية. هاي اختي هذا جاي عندنا ما عرفت مالو، والله الا جا قاصدنا مولف. شو سبحان الله العظيم. مشى تبع صاحبو، خلعني، ولكن قال لك ما كيدير والو. زوين صراحة. واش بغيتي؟ ها؟ يلا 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 مشي. زوين. اللي بغى يجي هنايا يتصور مع الصويره اللور هكا، المدينة ديال الصويره، وراكب فوق الجمل. انا صراحة ما عمري زعمت نطلع فوق من هكا الظهر ديال الجمل، ما عمري زعمت. دابا راه شاف صاحبو غادي، داكشي علاش كيغوت. سبحان الله العظيم. يلا شوفوا لي المنيطر كي داير، ما شاء الله. عرفتي هادشي زوين عجبني، واخا اسفي حدانا، ولكن هذا جايب تويشيات زوينين صراحة. ديت واحد جوج فيزان نديرهم في هذاك الديكور. صراحة داك الشكل شحال هادي كنقلب عليه، ما عمري تصادفت معاه يعني بهذاك اللون وهذا. المهم لقيتهم حتى نوصل للدار ونوريهم لكم. داكشي تقليدي هكا وكيكون بياسات هكا قلال، كيجي زوين. عرفتي اليوم السوق زوين. شكرا. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم يلاه دابا رجعت للدار. المهم ما غاديش نطول بزاف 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 في الهضره، لحقاش عندي بزاف ما يدار، بزاف ما يدار. ما كنتش معوله نهائيا، غادي نتقدى شحال من حاجه. المهم شحال من حاجة لقيتها عجباتني هكا هنايا في الصويره. البارح خديت شي حاجة واليوم خديت شي حاجه، وكيف قلت لكم اليوم اللي شي حوايج هكا ما عولتش نشريهم بحالاش. المهم غنوريكم دابا. خديت هاد الاواني هادو الخزفيه اولا ديال الطين. كاين شي حاجة ديال الصويره، كاين شي حاجة ديال اسفي. كيف ما كتعرفوا اسفي قريب هكا للصويره، فخديت شي حوايج ديال هنا كيتصايبوا غير هنا في حدايا في دوار العرب، بحال هاد التويشيه هادي رائعة رائعه، عرفتي حمقاتني حمقاتني، غزاله هكا. ديروا فيها ال dessert، تحطوها يعني كديكور غير هي في حد ذاتها، يعني زويونه. تخلطوا فيها شي حاجه، تقدر يعني ديروا فيها هكا الحلوة بحال غريبة وداكشي، تحطوها فوق الطابله. المهم بزاف ديال الاستعمالات. شوفوا الزواقه كتحمق في البيض وفي الكحل. المهم هادو اواني ديال الطين اولا المعلات هكا ديال الطين اللي خديت، صراحة لقيتهم غير صدفه، ما كنتش عواله عليهم. وخديت واحد جوج بياسات، واحد عواله نحطهم في هاد البلاصة هادي مورايا. ما نقولش لكم هنا الروينه قدامي، عرفتي نهار السوق عندي هنايا الخضرة خاصها تستف، عندي هنايا كذلك هنا البصله وداكشي خاصو يتقاد في بلاصتو، عندي هاد المواعن خاصهم يتغسلوا ويتقادوا. المهم انا كنهضر معكم بعجاله. شوفوا شحال زوين هذا، واحد هذا vase، هذا يتحط غير بحال هكا، انا ما جبتوش باش ندير فيه الورد ولا شي حاجه، déjà عندي وحدين ديال الزاج هكا transparent. هذا جبتو هو واحد اخر، بلاتي نوري لكم. جبتو هو وهذا باش غادي نحطهم هنا في هذا الديكور اللي مورايا. شوفوا بحال هذا الشكل، عنده الزواقه من هنا وعنده الزواقه من هنا، عرفتي حمقوني. صافي كاين هذا وهذا، كاين صراحة واحد الطبيسيل فيه نفس الزواقه ولكن ما جبتوش. بلاتي كي جاكم؟ قولوا لي كي جاكم، واش زوين؟ المهم انا عجبوني حمقوني. كي قلت لكم غادي نحطهم هنايا في هاد الديكور هذا اللي هنا. غادي نقدر نحيد شي حاجه، نخلي غير العرعار بحال هكا. هادو نغسلهم عاد غادي نحطهم. المهم خديت هاد الجوج. بالنسبه للاثمنه هادو بجوج كنعتقد ب50 درهم، بجوجهم ب50 درهم. المهم قولي لي الثمن، صراحة انا عجبوني، بالنسبة لي انا داك الثمن ماشي جد مناسب. بالنسبه لهذا خديته ب 25 درهم ديال اسفي، هادو ديال اسفي. لكم شنو خديت، هادشي باقيين في هاد ال thème هذا ديال، باقيين في هادشي ديال الفخار. بلاتي نجبد هادي ونجبد الثانية حيت هما كيجبدوا هادشي اللي لوحو في الارض. انا دابا نيت غادي نجمع الروينه. هما اللي خديت هاد الشوجات هادو، شوفوا كي كيجيو، شوفوا هاد الشكل هذا عجبني حتى هو، صراحة زوينين زوينين. هادو حتى هما ديال اسفي، هاد الشكل هذا ديال اسفي، كيتحطوا بحال هكا، تحطوهم فوق الطبلة، يعني حتى هما تحطوا فيهم التمر، تحطوا فيهم الفاكهه، تحطوا فيهم الحليوات هكا في شي مناسبه، تحطوهم كذلك في ايام عادية هكا فوق الطبله، كيجيو عاليين وكيهزوا هكا حليوات، يعني petits fours وداكشي، حلويات ديالنا المغربيه، يعني راه كيجيو زويونين. اسلام شتي هادو زوينين؟ عجبوك؟ واعرين هادو. تا هما بجوج بهم ب 50 درهم، كنعتقد بجوج بهم ب 50 درهم. واخا صراحة هادي تا جيت عاد لقيت فيها هاد كم هنايا بحال مهرسه مشقة واحد شويه، محيده ليها هنا الصباغه. غادي ناخذ غير واحد شي شوية ديال ال vernis وغادي نطلع عليها من هنايا. صافي كنت صراحة والله ما كنت معوله عليه، غير عجبني وخديته. خديت هاد ال moule هادو، بالنسبة لشي ديال سميتو هاد ال moule هذا ديال السيليكون ديال الحلوه. عندي هاد الشكل هذا حتى هو كيصلح لواحد باغا نصايب واحد الشكل هكا ساهل. كتاخذوا غير البسكوي هكا وشي fruit هكا sec بحال اللوز بحال الكركاع بحال، وكطحنوهم مزيان، كتخلطوهم مع الشوكولاط وكديروهم هنا. عندي بحال هذا هو كبير، وعندي هذا اللي وريتكم، وعندي هذا الشكل هذا حتى هو عجبني. شتي كي كيجي هكا حلو ومنيضر. صافي حتى هو غادي نقاد به، هذا déjà مغسول، غادي نقاد به حتى هو هذاك الحلوة اللي قلت لكم. déjà واخده الشوكولاط وال biscuit، déjà صايبت واحد هكا الحلوة صغيرة بحال الشكل ديال الفقيقصات الصغار، كيجيو رائعين، كطيبوهم sur place كيجيو زوينين، يعني كتقادوهم، كتحربلوهم، كتدخلوهم شوية المجمد وكتقطعوهم، عرفتي ما تشبعوش منهم، زوينين وكيجيو هكا مقوتين. شنو خديت اخر؟ خديت هاد اللي كديروا فوق الرخامه ولا فوق البوطه هكا باش تكونوا كتقادوا شحال من حاجه. المهم غير عجبني اللون ديالها وخديتها. صراحة ما عرفتش واش زعما عملية بزاف، كنشوف بزاف كيستعملوها. المهم غادي نشوف نجربها. هذه تقريبا شي 20 درهم، هذاك ال moule 15 درهم ديال السيليكون. المهم كيعجبكم نتوما نقول لكم الاثمنه. 15 درهم باش خديت هذاك ال moule. شنو خديت اخر؟ نوريكم واحد les coffrets ما كنتش معوله عليهم صراحه، لقيتهم ديال اسلام وعمران، غزالي غزالي غزالي. انا غادي نوريهم لكم. هذا هو ال coffret الاول، هذا ديال عمران، هذا ديال عمران فهاد اللوين بحال هكا، هو هكا سخون، اش كيقولوا ليه داك الثوب calèche. هذا بحال هذا الشكل هذا، شتي كيجي بحال هكا، عرفتي سخيخن ودايزه فيه كل الخياطه. هذا راه ما كيحبب ما كيوقع ليه والو، عرفتي كتقيسيه كتعرفي يعني qualité ديالو. بحال هذا الشكل، فيه هاد ال gris من هاد الجهة وفيه هاد اللوين هذا بحال هكا من هاد الجهة هادي. كيف قلت لكم هنايا بحال المانطا، يعني الثوب ديال المانطا ديال بلاصة وحده. صراحة في الاول مشيت على اساس ناخذ ليا انا يعني واحد ال coffret، بان ليا اللون ديالو، دابا نوريه لكم عند اسلام، بان ليا عرفتي حمقني حمقني صافي، وقلت غادي نمشي هكا ناخذو ليا. فاش جيت لقيتو ديال بلاصة وحده، لقيتو كيبيع اغلبية غير ديال بلاصة صافي، وانا ناخذ ليهم اللي عجبوني بزاف صافي خديت لهم. اصلا انا باغا ناخذ لهم هادو ديال هكا ديال البرد، يعني ما غادي نستعمل دابا دوك ال manteau داكشي، غادي نصبن كلشي ان شاء الله الا قدرت نصبنهم في هذه العطلة هذه. المهم وغادي نجمعهم صافي، يبقاو هادو هما اللي يبقاو، هادو فراش وغطا، فراش وغطا ما كيوقع لهم والو، عجبوهم. المهم هذا الاول، ونوريكم دابا الثاني. نوريكم دابا الثاني. اسلام راه déjà مشات وفرشاتو، قلت لها جيبيه، قالت لي وما فيا ما يحيدو، اجي صوريه عندي. انا غادي نديكم عندها وغادي نصور لكم ال coffret كيفاش جا. وها هو ال coffret ديال اسلام، صراحة هذا هو اللي حمقني، كنت غادية زعما باش ناخذو ليا انايا، ولكن كتاب الاسلام بحال بحال ماشي مشكل، عرفتي حمقها حتى هي، عجبها وجاها بزاف بزاف مع اللون ديال البيت ديالها، مع اللون ديال الخشب، مع اللون ديال هاد les papillons هادو اللي درت ليها هكا في الحيط هكا ال doré هذا. شوفوا كيفاش داير. هذا الثوب اش كيقولوا ليه فودان، بحال هذا الشكل كيجي رطيطب وغليظ. ال face الثانية ديالو كتجي بحال هذا الشكل بيضة وكله دايز بالخياطه، شتي هنايا كله دايز بالخياطه هكا على حساب الصابون، عرفتي بان لي qualité زوينة ديالو. هذا درت ليه بحال هكا زعما نشوف واش كيتقشر هكا، شتي ما كيتقشرش، يعني راه في الصابون ما غاديش يتحيد ليا. كيجي بهاد المخده هادي، واخا بان ليا خاصة مخده شي شوية عامرة على هادي، ولكن بالنسبة للدراري الصغار كتجيهم مخده هكا كبيرة، كتجيهم شوية عالية على عنقهم صافي. بحال هاد الشكل هذا راه جات وقاداتو، راه هي اللي صايباتو، عرفتي عجبها بزاف، ايوا مشات قاداتو جاها. كان هادشي هو اللي خديت. بالنسبة دوك les coffrets بجوج بيهم ب 400 درهم، يعني واحد ب 200 درهم. هادشي باش خديتهم، واش الثمن ديالهم هو هذاك. انا صراحة هاد النوع ديال les coffrets ما كنلقاهمش بزاف هكا ديال بلاصة وحده، فاش كنلقى ديال بلاصة وحده كيكونوا فيهم الرسومات، بحال دابا الدراري كتلقاو اما داك شي رسوم هكا في الزراق الكره وداك الشيء، انا عمران ما كيبغيش ليا هذاك الشكل، واسلام كذلك كنلقى مثلا كتلقاي شي رسومات هكا ولا Hello Kitty وداك الشيء ما كيعجبوهمش صافي. وهادو ملي لقيتهم بحال هاد الشكل عجبوني، وحتى هما عجبوهم بزاف بزاف هكا. الواحد واخا غادي كيكبر يعني يقدر يفرشهم، يعني ماشي مشكل. خديت حتى هاد les sachets هادو راكم عارفينهم، هادو فاش كانت ديك الساعة سهام جات جبتنا منهم كثار وصافي، بقاو لي غير واحد شي شوية صافي، بانوا ليا كيتباعوا وانا ناخذهم زوينين. هادو راه معروفين دابا كتغطيو بهم الطباس هكا، دايرين بحال الشكل ديال ال bonnet ديال الحمام، داك اللي كديري هكا اللي درتي شي ماسك ولا شي حاجة كديري بحال داك الشكل، يصلحني حتى للشعر. انا نقدر الا درت هكا شي ماسك لشعري ولا راه كنستعملو صافي. وخديتهم عمليا صراحة في الطباس، بعض المرات كتوحلي باش تجبدي غير السلوفان وتقادي وداكشي، كيجيك هذا ساهل كديري وتغطي، ولا كانت شي حاجة ناشفة راه كتستعمليه جوج مرات صافي. هادشي اللي خديت. انا دابا غادي ندوز بعجاله، غادي نغسل هادو ديال الفخار، غادي نغسلهم حيت مغبرين، راكم عارفين هنا الريح وداكشي، ضروري اي حاجة كتجمع هكا الغبرة. غادي نغسلهم وغادي نمسحهم باش نشوف فين غادي نحطهم هنايا في هاد الديكور هذا. وغادي نمشي نقاد العمرة داك ال coffret ديالو اسلام، خلاص راه هناتني هي اللي صايبات البلاصة وداكشي. وندوز نغسل، ندير نخوي الماكينة ونغسل، ندير فيها شي مواعن صافي. وغادي نجمع لحقاش الدنيا مرونة، خرجت البارح وخرجت اليوم، عرفتي راه ما نقولش لكم السبت والحد وكتجي تقضي هكا ديال الخضرة وداكشي، يعني كاين ما يدار. داكشي علاش راني دايرة الطابليه وقلت ضروري نصور لكم هادشي قبل ما نعكز ونبدا في الشغل. انا غير كنبدا هكا في الشغل وكنخدم وداكشي صافي ما نقدرش باقي نصور لكم. يلاه المهم نكملوا دابا تتمات الفيديو. فهنايا. هنايا هاد المواعن كلشي خاصني نجمعهم، غادي هكا نحيد ليهم داك التخت وداك الشيء، وغادي نخوي هاد الماكينة هادي، وغادي ندير هنايا المواعن نحطهم كاملين يتغسلوا. هنايا هاد الليمون كله خاصو يتغسل. لقينا هنا صراحة زوين وجبناه. شوفوا المزاح دخل المزاح ما شاء الله. عرفتي هي كنشوف المزاح كنتفكر ديك الشجرة اللي عند بابا في الجريده. هذا السلاوي، هادشي هنايا السلاوي اللي هاد هنايا التفاح وداكشي. هادشي ديال الشهديه والخوخ وداكشي كيسبق من عندنا حنا الاولين، حيت هنايا منطقة سخونة، وعاد كيمشي لدوك المناطق الجبلية بحال الشكل ديال عندنا ايموزار كندور داكشي كيتعطل فيها. انا حتى كنمشي عندهم في الصيف مثلا هكا فاش كيكونوا عاد كيبدا هادشي عندهم، عاد كيبداو كيمتد هكا الفترة ديال الصيف كاملة. كتشوف الناس جايين تما اللي جايين برا على المدينة هازين بلاطوات الخوخ، هازين بلاطوات ديال الشهديه. المهم عندنا صراحة هاد الفواكه عندنا زوينين. حتى هنايا هادي ما عرفتش اين بلاصة، المهم هادي كيقولوا لها هذيك الشهديه دانونا ولا ما عرفت، المهم بحال هادشي كسمعتهم تيقولوا، تكون ريحتها مجهده. شوفوا هاد الكبده يلاه دابا كتب ليها التكال، مشى الصباح السوق الحد جابها لينا، ولكن حنا كنا مزروبين باغيين نخرجوا للسوق وداكشي، صافي قلت لي خليها حتى العشية. ونيت كان الصباح بحال شوية الشتيوه هكا كتنقط وكان شوية الريح، صافي وخليناها. دابا عاد كتب ليها قال لي غادي ندير لك الشوايه ديال السوق اللي كيصايبوا تما بحال الدرا هكا كيديروا لها ياك. المهم هو كيصايبها لينا بحال هكا. اسلام خلاص ما كتاكلهاش غير انا وياه وعمران. ايوا صافي المهم ما كتبش ليها دابا هادي وقتها، غنقادها لينا دابا باش نجلسو، حيت الغدا راه غتي غير بالزربه تغدينا هاد النهار. هذا هو ال couvre-lit. يلا دابا فرشتو لعمران، شتي كي جا صراحة رائع رائع رائع. عرفتي الخدمة ديالته زوينة بزاف، صافي هكا باش يغيروا شوية هاد الجو زوين برا كيبان لكم ياك زوين، ولكن راه الريح الريح الريح، عرفتي واحد البرد هكا ما تقدروش. كنا باغيين صراحة نصوروا لكم هكا على برا جليسه نجلسوا زعما ونقادوا هادشي اللي عوالين، ولكن الريح راه تبان لكم الشجرة كتلعب هكا بالريح، ما صالحش لينا صراحة، ما صالحش نهائيا. ان شاء الله غير يكون الجو هكا يكون زوين مكالمي في هاد الايام هذه اللي جاية على حساب هكا العطلة، ضروري نديروا شي جليسه على برا والله مشهياها، ولكن هاد الايامات كاين الريح هنايا. كيف الناس ديال هنا تيقولوا لك الصورة ما كتقبلش البراني، زعما غير كتجي شي عطله سبحان الله العظيم، كتجي صدفة كتجي شي عطله كيجي فيها الريح الريح، عرفتي يعني الناس اللي كيجيو مساكن اللي كيجيو هكا من اما من اكادير اما من اسفي ولا مراكش، المهم النواحي ولا من الدار البيضاء، عرفتي كيجيو كيتصدموا في الجو هنايا، تيكون البرد نيت ما كيتوقعوش يلقاو داك البرد، كيبقاو يقلبوا على هكا الجواكط وباش يلبسوهم حتى في الصيف، حتى في الصيف كذلك. دابا هنايا قدامي باقي هنا الخضرة، نتوما شفتوا يلاه جبت هاد المجر هذا ديال الخضرة ديال الثلاجة، راني بديت كنمسحو كنغسلو هكا، هو صراحة نقي غير غادي نمسحو هكا شي شوية صافي، وغادي نستف فيه هذاك الليمون وهذاك الشيء كامل اللي جبت، الحاجة اللي خاصها تحيد غادي نحيدها. نختم معكم هذا الفيديو هذا ان شاء الله، بقى لي غير هذا الشيء ديال الخضرة غادي نستفها صافي. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، كنشكركم على حسن المتابعة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم على نفس القناة كريمة ربة البيت. فدمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.